السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي الحلوين. جايين بفيديو جديد النهاردة. هنعمل ايه؟ هنعمل مربى الفراولة. بمناسبة الأيام الجميلة دي طبعا كل سنة وانتوا طيبين. طبعا عملنا مربى الجزر قبل كده، ويا رب يا رب يا رب تكونوا جربتوها، واللي يكون جربها يدعي لنا ويدعي لصاحبة الوصفة الأساسية طبعا اللي أنا أخدتها منها. وطبعا ان انا اقول هي وصفة فلانة ده عشان يعني بجد بجد انا عجبتني الوصفة جدا، والحق يرجع لاصحابه يعني. فانا زي ما استفدت منها حبيت والله ان انا افيدكم منها. النهارده جايه بوصفة الفراولة دي، انا معتمدة بعملها كل سنة. معايا النهارده انا عملت ليا وعملت لمامتي. عملت ليا طبعا مقدار كيلو، وعملت لماما مقدار 2 كيلو. عندي هنا 2 كيلو فراولة انا جبتهم. شلت الجزء الاخضر اللي فيهم دول وغسلتها كويس جدا، ويا بنات تغسلوها كويس جدا جدا جدا. ورحت مسكتها قطعتها زي ما انتوا شايفين كده. انا بقول لكم هنا 2 كيلو فراولة احط عليهم كيلو سكر. موضوع كيلو عليه كيلو ده بصراحة احنا عندنا في البيت ما بنحبش الحاجة مسكرة كتير، طبعا بترجع للذوق، لو انت عايزة تكتري سكر براحتك، بس احنا بنحب المربات سكرها ما يكونش كتير قوي. فالاتنين كيلو حطيت عليهم كيلو سكر، وبديهم تقليبة كده، بغلف الفراولة بالسكر اللي انا حطيته، بغلفها كويس جدا عشان تتشبع من السكر خالص، وبحطها في التلاجة ليلة كاملة. يعني لو انتي مستعجلة ممكن حطيها 3 4 ساعات. بصوا المية اللي فيها دي كلها انا ما حطيتش ولا نقطة مية، كل ده مية الفراولة لما حطيت لها السكر وبيتها في التلاجة. بتبقى معانا بالشكل ده. دي بقى هتستوي على المية دي، انا مش بضيف اي مية لاي نوع فراولة، زي ما انتوا شايفين كده. كده جبتها تاني يوم وحطيتها على النار عشان تبدأ بقى في سواها. موضوع التقطيع ده براحتك، عايزة تقطعي اكبر من كده، عايزة تقطعي اقل من كده براحتك. عايزة تخليها كده عشان في الاخر تدي معاكي ايه، القطع شوية. او مثلا تهرسي جزء منها وجزء تاني تسيبيه زي ما هو، تبقى ميكس ما بين الناعمة وما بين القطع. برضو براحتك. هنا بصوا لما تبدأ بقى انها تغلي وكده، طبعا انا المربات عامة بحطها على نار هادية مش نار عالية، وبتابعها. بس طبعا مربة الفراولة مش زي الجزر، الجزر كنا ايدينا فيها رايحين جايين نقلب فيها، انما دي رايحين جايين نشيل الريم اللي على الوش ده. شايفين الرغوة دي اللي على الوش؟ بنشيلها. ليه بنشيلها؟ عشان ما تأثرش على لون الفراولة، وعشان ما تبوظش الفراولة. يعني الرغوة دي لو احنا سبناها تخلي الفراولة بتاعتنا تبوظ بسرعة. تمام. فبحاول ان انا اجمع فيها زي ما انتوا شايفين كده، وايه، واشيلها اول باول. يعني كل ما هي هتاخد معاكي وقت، وكل شويه هتلاقيها تظهر معاكي، فكل ما تظهر معاكي حاولي ان انت ايه تشيليها بالمعلقه زي ما انتوا شايفين كده. طبعا معلش انا بعتذر لكم يا جماعه عشان الاضاءه يعني عند ماما. انا قلت لكم المربات كلها السنه دي انا عامله عند ماما في مطبخ ماما، فالاضاءه شويه مش خدماني يعني. تمام يعني. والله هي لونها كان باين قوي. بصوا هتلاقوا كل ما تستوي لونها هيتعتق ويبقى حلو قوي. وقوامها برضو هيبدأ يتقل شوية معاكم. انا كل سنة كنت بعملها وبعملها قطع. بصوا بوريكم هنا، اول ما بدأت تدخل في السوا رحت عصرة عليها ليمونة. بصوا هتلاقوا حتى لون الفراولة بقي تحسوه لون مركز كده شوية وبقي حلو. بجد الكاميرا ظلموها يعني. فانا كل سنه كنت بعمل فراوله قطع، بس كانت مشكلتي الوحيده ان انا عندي ولادي بيحبوا يعني بيحبوا اي نوع مربى يكون ناعم ما يكونش قطع وكده، يعني مش بيحبوا القطع قوي. فجيت السنه دي قلت لا تمام، انا هعمل الفراوله. طبعا الجزر كده كده هي اساسا مربى كريميه وقوامها كريمي كده يعني، وقلت الفراوله هضربها بالهاند بلندر برضو عشان انعمها كده. خدوا بالكم في المرحلة دي ما تجربيش. انا هوريكم برضو جزئية ان احنا لو طلعنا عند ما اكتمل السوا بتاعها وهي بالشكل ده، لو طلعتي هتحسي انها سايلة شوية، بس هي لا مش بتبقى سايلة، هي كل ما بتبرد كل ما بتتقل معاكي. وبالذات لما تكون قطع زي كده، فلازم الصوص بتاعها في الاول وهي على النار بتحسيه كأنه سايل، كأنها مستوتش، بس ما يغركيش ده خالص.
لان بعد ما بتبرد بتتقل، فما تستنوش عليها كتير عشان ما تتقلش قوي. انا هنا بحاول ان انا اوريكم، جايبالكم طبق واحط لكم عليه وهي لسه قطع. بصوا، ده اللي انا قصدي عليه. بصوا، ادي الصوص بتاعها. انت لو بصيتي كده هتقولي ايه ده، دي لسه ما استوتش. لا، استوت. وبالذات ان هي، انا لسه ما ضربتهاش بالهاند بلندر، يعني كده هي في مرحلة انها استوت خلاص. بصوا، انما الصوص السائل ده عشان انا عاملاها قطع. بصوا بقى، مسكت الهاند بلندر ورحت ايه ماسكاها ضرباها كلها، قلت عشان تبقى ناعمة، عشان ولادي بيحبوها كده. انتي مش بتحبي كده ما تضربيهاش، ممكن تستكفي بانها قطع. حابة انها تكون ما بين القطع وما بين انها تكون كريمي، خدي نص الكمية اضربيها والنص التاني سيبيه زي ما هو. بصوا هنا بعد ما ضربتها، اديني بوريكم عشان تتأكدوا انها مستوية. بعد ما ضربتها، بصوا ادي تعملي الخط في النص ما يقفلش معاكي، وما بتتحركش كتير، وما بتتحركش كتير عشان ايه، وما بتتحركش كتير يعني بتتحرك بالراحه، ما بتسيلش معانا. بصوا ده بقى بعد الضرب نفس السوى، ما غيرتش فيه اي حاجه. انا باكد لكم انها استوت وزي الفل. بصوا طبعا شكلها حلو جدا. ده المقدار ده اللي هو بتاعي انا، اللي هو الكيلو، عمل معايا برطمانين والطبق ده. تمام، برطمانات حلوة على فكرة. والطبق ده، وعملت بقى المقدار بتاع ماما اللي هو 2 كيلو. هوريكم برضو بعد ما حطيته في البرطمانات. ده كده المقدار اللي عملته لماما، 2 كيلو فراولة طلعوا معايا 4 برطمانات بالحجم ده. حجمهم حلو جدا، كبير مش صغير. وبجد جربيها ومش هتندمي. اعمليها وشيليها عندك، حطيها في التلاجة، خلي ولادك ياكلوا منها. اجمل حاجة اما تعملي المربى في البيت، ضامنة نظافتها، ضامنة جودتها، في نفس الوقت بتعمليها على ذوقك، يعني كتري سكر قللي سكر على حسب ما انتي بتحبي، مش زي المربى اللي احنا بنجيبها جاهزة، بتبقي مفروض عليكي ان انتي تاكليها حتى لو مسكرة، او انتي ما بتحبيهاش كده، او مثلا بتحبيها بيوريه وهي قطع. بصوا انا بحاول اوريكم قوامها كل ده وهي لسه سخنة. انا طبعا معقمة البرطمانات وفضيت فيها بعد التعقيم. بصوا، في الاول بتحسي قوامها خفيف، لا مش خفيف، القوام ده حلو جدا. بعد ما تبرد هتتقل قوي. ما تتأخريش عليها على النار، او ما تسيبيهاش على النار وتقولي لا دي لسه